بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، معكم أخوكم الجزائر صفحة ورشة تصليح، وهذا المقطع الثاني من سلسلة تصليح الحواسيب. وبالأخص نبدأ كل مرة ندير سلسلة وحدها. قلنا السلسلة الأولى اللي نبدأ فيها هي كيف نبدل أحد القطع اللي كنت فاسدة في الحاسوب، نعود عارف القطعة بالضبط. هذه أولا نبدأ بالمشاكل السهلة، بعد نروح ندخل أدق، ندخل مشاكل صعبة. كنت بديت لكم فيديو سابق، بديت لكم كيف نفتحوا الميكرو، قلت لكم مودي نتبعوه كيما هاك. نتبعوه بطريقة بسلك كيما هاك، هذا رقيق أو حاجة هاك. تبع قلنا مشيت مع هاك، تبع نفتح هذا المقطع، ومن بعد نوصل لهذه. كي نوصل لهذه قلت لكم نروح نبدا نتبع في الطراس تاع هذه. اذا لقيت كاين منه فيسات مرسوم فيه مساميهم، كما مثلا هذه الفيس، لاحظوا هذه الفيس راه مرسوم مساميه. اذا لقيت فيسات مرسوم مساميهم كلافي، مثلا كما هذا مرسوم مساميه بطاريه، يعني هاي بطاريه. تلقى فيسات مرسوم مساميهم كلافي، يعني عباره عن خطوط هاك يقطعهم خط هاك. هذه يعني الفيسات نص الكلافي، يعني كي تفتح الفيسات راك رايح تفتح الكلافي، كي تفتح الكلافي معناتها راك رايح اكيد، او غالبا نقولوا تلقى تحت الكلافي، تلقى فيسات تحت الكلافي، يعني ما تحاولش تبالعص الميكرو وتفتحه كيما هاك. هذه حاجه الاولى. الحاجه الزوجه، تبع الميكرو من الامام. تلقى ذي جهه مفصوله، عرف بها هذه المقطع مفصوله وحدها، لان بعض الميكروات يديروا لهم هذه المقطع وحدها على هذه، ما يديروهاش مقطع واحده هذه. وبعضهم يديروا هذه مقطع واحده كيما الاسار، تلقى هذو دايرينهم مقطع واحده. وكما بعض الميكروات تاع الاسير تلقى هذه دايرين لها مقطع وحدها هذه. سورتو شفت هنا في الاسير والاش بي والتوشيبا، هذو ثلاث انواع، نلقي هذه مقطع وحدها هذه. وهذه كيف تفتحها؟ تروح تجرب تفتح تجربها بشويه هاك. طبعا هاك المقطع نروح نجربه. بسم الله. هاي وين، هاي فتحت، هاي وين كيما قلت لكم. شوفوا هاي المقطع، هاي مقطع وحدها. علاه المقطع، شوف هاي مدايرين تحت الفيشة تاع الكابل، ودايرين تحت البيفان، ودايرين القفل هذو يشعلوا. وشوف روح فيريفي كيش ما تلقى تحت كيش ما فيس. شوف هاي وين تحت فيسات، لاحظ هاي تحت فيسات. شوفوا هنا هاي تحت فيسات، يعني نشوفوا هاد الفيسات وهاد الفيسات اللي يجوا في الكوانة، هادو نركز معاهم نشوفهم فيسات، هل هما فيسات اللي يفتحوا المقطع، او هادو الفيسات راهم هما فيسات اللي شادين المراية. اذا كانوا فيسات اللي شادين المراية ما يهمنيش منهم، واذا كانوا اللي شادين في المقطع لازم نفتحهم يعني. لاحظوا هنا ان نروح، طبعا شو كنت نقول قبل لا نفتحوا الفيسات ونشوفهم، نروحوا نفتحوا هذون اللي هم شادين في المقطع. هذه تأكدت انها شادة في المقطع، اللي هي كارت واي فاي هاك. وهذا انا ذي اللقطة تاع الكارت مير شادة في المقطع. هذه شفتها في الاسير عندهم واحد مرات نحسها من العيوب تاع الميكرو. لا دير لي لا دير لي هذا الكارت واي فاي، لا ما ديروش لازق في المباشرة في الكارت مير، لا ما نديرلوش منه خارج من الكارت مير جهة لازقة طول هذه وخلاص. لا تزيد له في حديدة هنايا وديرها هنا. هذا من العيوب تاع الصناعة، هذا تاع الاسير. شفت هنا في الميكروات الاسير، مش معناتها راه حاجة شينة، لكن طبعا كي تستخدم فيها تأيك. شوف هنا خليها كيما هاك، ودقيق نروح نفتح المقطع، لان شوف هاي وانا لازقة في المقطع. نفتحها نبقى فيها هاك. نثبت الهاتف. لاحظ شوف انا نفتحوها هاك نقرب شوية، نقرب هاكم ونطلع. لاحظوا هذه وش تريدون نتبع هاك منا. نشوف هذه، نشوف المقطع هاك
روح كي نشوف هذه المقطع، شوفوا هل هي لازقة ولا مش لازقة. كما نلاحظ راه شوفوا لاحظوا ان هذو البراغي راهم شادين في المقطع، يعني نروح نفتحهم، نضطر بلا نفتحهم. هاك لاحظوا كيف طير. ها نفتح الزوج اخرين. هاك لاحظوا هذا كيس السحلي بكل بساطة. جبت النفيس هاك، لاحظوا هاك في المقطع نصب طبعا الفيشة هذه هاك. نزيد نفتح منها هاك، تبع هذه. لاحظوا هنا شوفوا هذه المقطع اللي طارت وراها، شوفوا هنا لاحظوا هذه الفيشة اللي طارت هاي وين تعال شوف كيف طارت. وهنايا معناتها واحد المشكل. شنو المشكل؟ معناتها هذا مشكل الا وهو تخدم بحذر، وما تخدمش بحذر راح تكسره. شوفوا المقطع كيف طار، شوفوا المقطع هاي وين طارت حتى لان هذه ثقيله هاك، لانني نخدم بحذر. كون ما نخدمش بحذر راح نكسر له هذا النيلوه او نكسر له ذا، يعني راح نأربشو. شوفوا ها وين هذا المشكل كنت نقول لكم عليه. شوفوا ها هو استغرقنا قريب اكثر من 10 دقائق باش وصلت للفيس هذا. شوفوا ها وين كاين فيس شاد في الكارت معاه في المقطع. يعني هذا من بين أسوأ الأنواع تاع الميكروات المشدود بإحكام. شوفوا الطريقة، مش أنه محكم يعني مزير ولا لا. وقلت لك تبع الحروف. ها كي تلقى هذه ويت ال يعني رقم الفيس هذا، وهذا يعني كاين أنا برغي هنا. شوفوا هنا كاين هنا ويت ال، معناتها هنا راه تحته برغي، يعني يشد نلقى طابع هنا نفتحو هاك نلقى تحته برغي. لاحظوا ها هو هنا طابع تلقى تحته برغي. لاحظ هنا هاك نفتح البرغي. طبعا هذا المقطع تاع الفيديو كنت راح نديرو للكارت مان، نشوف كيف نفتح فيها. لكن شوفوا دايما دير حسابك وبعد ما تخرج لك الحديث ما تحوس. تبع الحروف هذون ويت ال، يعني دايما فيسات تلقى مسميهم رقم ويت، رقم الفيس، وال ها وين شوف. يعني هذا الويت ال ها هو لاحظوا نفس البرغي، نفس رقم البرغي ها وين شوف نفس رقمه. كاين ارقام صغيره هاي وين تلقى فيها رقم واحد. هذا يعني كاين هنا وكداخل هاك. هذا الطابع ايضا تحته برغي ها وين. لاحظوا الكابل اللي حكيت لكم عليه قبيل ها وين الابيض. هذا الكابل اللي كان لاصق في كارت ويفي. شوفوا هذا الابيض، شوفوا الجهه الاخرى ها ولا كحل، ها ولا كحل. شكون نقول لكم ابيض وكحل. ها اكد حديثي. هذا الكحل وهذا الابيض. هذون يديروا يحكموا الريزو هنا بيعود كل اللونتيل تاع الويفي، كل لونتيل كل ويفي ذاك اللي فيه لونتيل. وش واه هذا جاي. لاحظوا هنا دوك المدامني. شوفوا انا داينا زوج مقاطع وقبل نفتحو ميكرو ما كملناش التفتيح تاعو 100%. لازم هذا مقطع ثالث. هذا وين اصبت فمن الله وحده، وين اخطأت من نفسي ومن الشيطان.